بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هناك سأقدم إليكم تفسيرا وجيزا لسورة العصر باللغة العربية والإنجليزية. فسورة العصر هي سورة مكية نزلت في مكة قبل هجرة المسلمين إلى بلاد حبشة، وآياتها 3. يدور محور السورة حول سعادة الإنسان وشقائه ونجاحه في هذه الدنيا أو خسرانه ودماره. بدأت السورة بأسلوب قسم، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر. أقسم الله عز وجل بالعصر على أن الإنسان في خسران ودمار إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فالعصر المراد به الزمن الدهر، وقيل وقت صلاة العصر لأفضليته لأن الله سبحانه وتعالى قال: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. وبعض العلماء يقولون أن المراد به عصر النبوة لأفضليته، وقيل ما بعد الزوال إلى الغروب. والقول المختار أن المراد به الدهر، الزمن الذي نحن فيه الآن، محل أفعال العباد وأعمالهم. أقسم الله عز وجل أن الإنسان في خسران، والإنسان المراد به كل إنسان. الإنسان جنس الإنسان، الكافر المشرك والمؤمن كلاهما. الكافر المشرك لأنه كفر بالله عز وجل وأشرك به غيره، والمؤمن لأنه خلط أعمالهم الصالحة بآخر سيئة. ولكن الإمام البغوي رحمه الله يقول أن المراد به الكافر المشرك فقط، لأن الله عز وجل استثنى المؤمنين بقوله: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يعني الإنسان الذي آمن بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وآمن بالملائكة والكتب واليوم الآخر وغيرها، وعمل عملا صالحا. الإيمان بغير العمل الصالح لا يكفي ولا يفيد، لا بد أن يعمل أعمالا صالحا بعد الإيمان. فقال الله: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ومن الأعمال الصالحة التواصي بالحق والصبر، يعني صفاتهم العالية أنهم أوصى بعضهم بعضا بالتمسك بالحق. الحق يعني الكتاب واتباع السنة. والصبر، الصبر 3 أنواع: الصبر على طاعة الله، والصبر عن معصية الله، والصبر على أقدار الله عز وجل. هذا تفسير وجيز لسورة العصر. وقال علماؤنا الكثير أن سورة العصر لو تدبرها المسلمون لكفتهم. هذه السورة كافية شافية لنا فحسب. سأفسر إن شاء الله بالإنجليزية. This is Surah Al-Asr. Allah Rabbul Izzah, because I have already explained very much in Arabic language, so in few words I will summarize this surah. Allah Rabbul Izzah says: وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ. Allah Rabbul Izzah swore by the time to impress the point that all mankind is in sheer loss, except those people whom qualities are
that they are believers. They believe in Allah subhanahu wa ta'ala. They believe in Allah's books. They believe in Allah's messengers. And they believe in everything which Allah has commanded to be believed. And their second qualities are that they do good deeds. They are good doers. They don't commit sin. And if they commit sin, they repent to Allah subhanahu wa ta'ala. And the third thing is that they recommend one another to truth and recommend one another to patience. And I think it's enough for now. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyil kareem.